اهلا، السلام عليكم. نتمنى تكونوا هانيين، اموركم مزيانه، كلشي بخير وعلى خير، الحمد لله. هداني سيدي ربي درت هذا الفيديو اليوم. okay، ندخلوا المهم. Okay، so هال planning باش غنبداو. ما بغيتش غير نبقى كل مرة غنجبد ايدي من حاجة وننسى شي حاجة اخرى، so جبت كلشي هنايا باش غنقدر ان شاء الله غادا معكم étape par étape ونشارك معكم كلشي بحال كاين في الفيديو here. المهم، في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله كما شفتوا غادي نوريكم كيفاش انه جبت الحمد لله 39 على 40 في ال permis من اول مره، en même temps نجحت في ال permis ديال conduire من اول مره، امتحان السياقه، علما انا ما عنديش طوموبيل ومازال ما عنديش، دعوا معايا. mais مهم، okay، اول حاجة قبل ما نبدا، اللي بغى يفوت الفيديو يقدر يفوت قدام شويه، ماشي مشكل. ما بغيت نقول واحد الحاجه، علاش انه قررت ندير هاد la vidéo ديال permis، كيفاش يمكن لك دير الحاجه، كيفاش تنجح فيه. so ال problème اللي كان وقع انه فاش كنت النهار كندوز ال permis اللي هو ديال conduire ديال pratique، كان واحد الدري خرج، وكندوزو حنايا groupe des groupes، so كيمشيو مثلا ثلاث طوموبيلات، ثلاث طوموبيلات، كل وحدين بوحدهم، كي groupe كينجح ال groupe كامل، بعض المرات كينجح شي واحد كيسقط، كيسقطوا كاملين، it depends. فالمهم كان هذاك الولد كان جا على موتور مسكين، et après دخل وساق هكا وما نجحش وخرج مشى، وانا بقى فيا الحال داك النهار. so الحاجة اللي طرات انه كان خرج هي من البلاصة ديال ال pratique، وكان vraiment شفت داك الدري مسكين وجهه مكتئب وما كانش مسكين فرحان، و c'est normal زعما فاش ما كطراش شي حاجه، mais كتقول خاصة في la famille وفي l'entourage ديالنا، زعما كعائلات famille marocaine، تيكون الاغلبية كيبقى ما كيشوفش ان الشخص صافي دار مجهود اللي عليه وصافي، ما كيشوفوا كثر انه ما نجحش، ايوا عاوتاني ما نجحتيش، ايوا شنو درتي، نجحتي ولا غير؟ كيشوفوا غير ال résultat، ما كيشوفوش ان الشخص كاين اللي كيبانيكا، كاين اللي مسكين عنده مشكل déjà كاين سقط، so باقي عنده هذيك الفكرة الخايبة انه او نقدر نسقط هاد المرة عاوتاني. كاين بزاف العوامل اللي كيساهموا في هادشي. هادشي ما كيعنيش انه ما خصكش دير effort، وكاين عوامل غيأثروا عليك، ولكن كاين عوامل اخرى اللي الا قالك شي واحد سقطت ما قدرتش ندير هذاك الحاجه، يعني عرف راه vraiment عنده واحد ال raison، عنده واحد السبب، راه ماشي دارها الخاطر or someone. حتى حد فينا ما غيبغي يسقط. من الاسف هادشي ما كيتفهمش بزاف في المجتمع، كيشوفوك غير يا سقطتي يا نجحتي، داكشي كيبقى بحال ما المهم على قصة اخرى. so المهم بقى فيا وقلت ضروري غندير هذا الفيديو. ما قدرتش نعاون داك الدري في داك الوقت، so يمكن نقدر نعاون بزاف في هذا الوقت بهذا الفيديو. هادشي علاش درت هذا الفيديو. okay، بالنسبة les gens اللي بغيتش يسمعوا القصه، غنخلي لكم بلاصة لتحت في description، right، description لتحت، انا كان غتكليكي وغتمشي directement على المراحل اللي غنقول لك ولا غتسمع story time. او من بين الحوايج اللي غادي نبداو بها، باش ما يكونش la vidéo طويل غنقسمو على جوج، غندير ال partie ديال pratique وال partie ديال théorique. so ال partie ديال théorique كيفاش نجحت فيها 39 على 40، وال partie ديال ال pratique كنت غنجيب 40 على 40، طرا لي غير واحد ال plan كيفاش ما قدرتش ندير 40 على 40، غنعاودو لكم من بعد. وغندير لكم la partie ديال ال pratique كيفاش يمكن لك تبراتيكي même ما عندكش طوموبيل. so la partie théorique كان فيها le cours، دوزت فيه تقريبا 4 شهور. okay، عاد باش كيكون عندك في كل شيء، المهم total ديال les frais كانت 2500 درهم زائد شي حوايج اخرين غنعاودهم لكم من بعد. المهم بالنسبة لهذا تقدر تدفع في اي وقت بغيتي. بالنسبة لل permis ديالك، une fois تدفع الفلوس تدفع لك ال demande، mais حسن تكون مراجع مزيان. انا خديت 4 شهور. okay، كما قلت لكم يكون عندك واحد الدفتر، هذاك الدفتر غتحاول تكتب فيه كاع les informations اللي غتكون عندك في ال cours ديالك، اي حاجة جديده، وماشي غير ال théorique، مثلا العلامات ديال المنع وديال الارشاد وكل شيء، ماشي غير ال théorique، mais يكون فيه حتى ال pratique. مثلا. هاد الطوموبيل باش غنبغي ندير première غندوز هوك هوك، après غادي deuxième غندوزها هكا. يعني كل حاجة غندير لها سهم وغادي نخليها واضحة كيفاش كتكون. okay، غنخليها على شكل فاش المرة الجاية غنبغي نتفكر غنكتبها. مثلا المراحل الاولى ديال كل حاجة غيعلمها ليا فاش غادي نكون ندير يا stationnement يا كراج يا كيفاش نديماري، هادشي كامل. كاين aussi واحد الحاجة مهمة بزاف اللي غتعاون في ال théorique، spécifiquement في l'examen، هو l'examen ديما خليو عندكم. انا دوزتو في 2022، alors انت عندك دابا 2025، ضروري الاسئلة غادي يكونوا تبدلوا ولا تزادوا شي وحدين اخرين جداد. so انت شنو غدير؟ غتمشي تشوف les vidéos في نفس العام، في نفس ال cohorte اللي غدوز معاهم، نفس العام هادوك اللي غدوز فيهم. غتشوف الفيديو ديالهم وغتشوف في يوتيوب، يا غتستخدم ال PDF تراجع منهم. mais كنشوف انا حسن ما تستخدمش PDF، استخدم يوتيوب. غتمشي ليوتيوب، غتكتب les examens، امتحان ديال السياقه، غنخليهم لكم لتحت الا بغيتو شي وحده اللي كنعاونوني انا. une fois غتدخل ليه غادي يبان لك اليوتيوب. علاش زوين حسن من ال PDF اللي قلت لكم؟ انه في اليوتيوب كيعطيك الجواب، okay، ولا انت كتقدر تبوزي الفيديو وتشوف الجواب at the same time. في نفس الوقت، انا غنبقى mélanger ليكم هنا، في نفس الوقت غيبقى يبان لك aussi هذاك الشخص اللي كيشرح علاش هاد الحاجة صحيحه ولا خاطئه. فاش كتكون في ال PDF بعض المرات كيكونوا خاطئين déjà هادوك ال PDF اللي كتراجع منهم، ولا كيعطيك الجواب وكيكون صحيح ولكن انت ما كتفهمش exactement علاش. so المرة الجاية غيتعاود نفس الحاجه، غتقدر دير ديك الحاجة اللي كتبان لك نتايا معقولة ونتايا صحيحه، حيتاش ما فهمتيش علاش بوعي، علاش هذيك خصها تكون ولا ما خصهاش تكون. بحال مثلا حاجة بسيطه، كيبان لك مثلا واش شي واحد قاطع مثلا. حنايا obviously فاش كتكون الواقع وال théorique شي حاجة اخرى، كتكون في الزنقه، كيجي شي واحد، كنجي قاطعين مثلا، الطوموبيلات ما كيوقفوش، كيبدا يتصارع معاك شكون يقطع الاول باش يسبقك. راه لا، خصك توقف تخلي هذاك اللي يدوز لي في ممر الراجلين عاد باش دوز نتايا. هادي من بين الحوايج. mais نتايا عقلك مبرمج من داكشي اللي كتشوف برا، هذاك ال pratique عكس داكشي اللي غتقرا ودوز فيه الامتحان. so المهم هذا غير حاجة بسيطه، كاين بزاف الحوايج. mais يوتيوب كيعاونك بزاف انه فاش كتوقف الفيديو وكيشرح لك voilà علاش هادشي مخصوش يكون، ولا علاش هاد الجواب خطا، ولا علاش هاد الجواب صحيح، غيعاونكم بزاف. so هادشي اللي كاين، ثلاثة المراحل قلنا. المرحلة الاولى انه يكون عندك الكتاب ديالك كتكتب فيه اي حاجة جديدة واي حاجة تعلمتها، حيت الحاجة une fois كتكتب في الكتاب كتعقل عليها في المخ ديالك. حسن يكون عندك كتاب كت organiser فيه داك الحوايج ديالك. ثاني حاجه، يكون عندك فاش تفرج مثلا في ال videos غتفرج فيهم في نفس العام، في نفس ال cohorte اللي غدوز فيها نتايا، وغادي تشوف الاسئلة ديال l'examen اللي كيتحطوا في l'examen، ماشي الاسئلة غير هادو صافي، ديال l'examen. okay، تفرج في الاخرين ماشي مشكل، mais هادو ديال l'examen ركز عليهم اكثر، انك تفرج فيهم وتشوفهم بال correction، ويكون شي واحد هو كيشرح علاش هاد الحاجة صحيحه ولا خاطئه. so هادو جوج الحوايج. ثالث حاجة حاليا اللي غنشوفوها هي انه خصك ضروري ولا بد ترد البال هذاك الجهاز كيفاش كيخدم. دابا انا كيفاش قلت لكم جبت 39 على 40، من الاصل كنت قاده انني نجيب حتى 40 على 40. فاش ضاعت لي النقطه؟ النقطة هي فاش مشيت كندوزو في هذيك البلاصة كتكون هذيك l'appareil بحال ما هكا التابلت. جا السؤال الاول. السؤال الاول فاش جا، انا على بالي انه خص هذاك الوقت، على بالي انا خص حتى الوقت يسالي، كيكون عاطينك واحد تقريبا 40 ثانية ولا على حساب كل مرة شنو. so مثلا عطاوني هذاك الوقت، كيسحب ليا انه حتى غيسالي الوقت عاد باش خصني نكليكي ونجاوب في الجواب، alors que لا، خصني نجاوب قبل ما يسالي هذاك الوقت، وانا ما عنديش فكره. so مشات لي نقطه، mais ماشي مشكل، مبقاش الامل وكملت حتى جبت 39 على 40، الحمد لله. من النقطة اللي مشات ليا كما قلت لكم هي في هذه، فانه المشكل ديال الاستخدام. حتى باش ما يوقعش هذا المشكل، حسن انك تمشي. كيكون بعض المرات التابلت عند كل بلاصة في المدرسة ديال السياقه ديالك، تيكون فيها هذوك التابلت بحال ما هكا، غتمشي تجرب فيهم. حنا كانوا عندنا، mais كانوا شوية كيخدموا différent على الاخرين، يعني ça dépend. انت غتشوف و en même temps غتمشي مثلا اليوتيوب، غتشوف المدرسة اللي غدوز فيها كيفاش كيكونوا هذاك التابلت، واش يعني حتى كيفوت السؤال كيبقى يدوز الوقت حتى كيفوت السؤال ولا شنو exactement. الاغلبية كيكون الوقت كيبقى غادي وينقص وينقص وينقص، ماشي une fois كيسالي هذاك الوقت صافي كيمشي السؤال الاخر، هذاك الاخر اللي فات صافي راه مشى لك، ما كيتبوزاش ولا شي حاجه. هادشي اللي كاين. غتاخد وقتك بشويه، une fois تفكر مزيان، تبقى ديك 10 ثواني الاخرى هكا عاد باش تكليكي. okay، عاوتاني السؤال الاخر، واخا يجيك ساهل وانه ساهل باش تكليكي فيه، خذ وقتك بشويه، نفس، ارتاح في داك الوقت، حيد فيه stress، جاوب شوية لك عاوتاني الاخر. okay، تيدوز كلشي بشويه، ما كاينلاش تزرب، ما تاخذ الجائزة الا ساليتي الاول. No no no. Okay، هادشي اللي كاين. So maintenant je pense غادي نمشيو la partie pratique، practical. Okay، نصيب فولاغ ديالي. Okay، so بالنسبة لل partie pratique ديال هادشي، الا عندك طوموبيل عندك الزهر وربي بغاك، براتيكي فيها ومزيان، مبروك عليك. الا ما عندكش طوموبيل، هي الحالة اللي كانت ديالي والحالة ديال بزاف الناس، يعني عندك حاجة اخرى واللي غنعلمك عليها دابا. غنعطيكم خمسة ديال steps ولا خمسة ديال الحوايج اللي غادي يعاونوك au cas où غادي دوز ان شاء الله ال pratique. Okay، بالنسبة لخمسة الحوايج اللي غادي يعاونوك هما كالتالي. اول حاجة هي فاش غادي تمشي عند هذاك اللي كيعلمك، المهم على حساب الشخص اللي تيكون معاك، هذاك الشخص فاش غادي يكون معاك وكيعلمك، انت غتحاول ما امكن الدفتر ديالك ديما يكون حداك، هذا هو الصديق ديالك. So une fois كترد البال، حيت بعض المرات العقل ديالنا كيدوخ، خاصة في البديه، حيت كنكونوا خدامين بالوعي، حتى من بعد كنديروا ال autopilot كنبقاو خدامين باللاوعي، mais في البديه خدامين بالوعي. So غتاخذ بزاف الوقت باش تتعلم، obviously، normally. شنو كندير؟ كندير ورقة وستيلو باش ما كيتنساوش ليا المعلومات وما نحسش بال frustration ولا frustration، what do we say، بال frustration، احباط، ما كنحسوش بالاحباط. So حسن كتاخد داكشي كتعلمو كتخليه في ورقه، après كتمشي للدار كتراجع منه شويه، ولا ما كنراجعش في الدار حتى المرة الجايه، الحصة الجاية اللي غادي نرجع لها ديال غيكون عندي فيها ال permis، وكنشوفها في داك الدفتر قبل ما نمشي المدرسة ديال ال permis، كنراجع على واش كنمشي. ديك الساعة كي يوليو معلومات مزيانين احسن، كيتزادوا معلومات اخرين وكيتركزوا دوك القدام. So هذه حاجه، انه مثلا شنو غتكتب؟ غتقول لي شنو غنكتب، شنو غنكتب؟ مثلا من ابسط الحوايج، اي حاجه، غادي كيفاش غادي ندير مثلا demi-tour، semi-tour، ناري اللي فيا النعاس، but anyway خصني نكمل الفيديو. Okay، باش غندير هذيك ال semi-tour ولا ال demi-tour، المهم باش كتبوا لي شناهي، فاش غادي ندورها، غادي خصني مثلا غنشد مثلا في اليمين، غندور كلشي على اليمين. من بعد الا كانت عندك مساحة صغيرة so غدور مثلا كلشي على اليمين باش دار هكا، غندير سهم على اليمين. من بعد شنو؟ خصني نرجع marche arrière، حيت المسافة obviously ما غتكفيكش انك تكمل like this، حيتاش البلاصة ضيقه، يعني خصك ترجع marche arrière عاوتاني تكمل. باش ترجع marche arrière كترجع عاوتاني ال volant بحال هكا في عكس الاتجاه عاوتاني. So هاد المراحل، même des étapes تيبان لك نتايا صغار ولا هذا شوية كيخربقوا في البديه، حسن تكتبهم. ما عرفتش، الى عقلك سليم وكتعقل من البديه وكلشي parfait، مبروك. الا ما كتعقلش ولا عقلك حركي بزاف، ما كتعقلش على الحركات، كتب. Okay، so هذه حاجه. تاني حاجة اللي غادي نطرقوا لها هي واحد الحاجة مهمة بزاف غتلقاها في فيديو. Imagine، تخيل. So شنو هي imagine ولا تخيل؟ بما ان ما عندكش طوموبيل كما قلنا وما عندكش فاش pratiquer، كت pratiquer مرة مرة في سيارة التعليم، okay، عندك واحد الحل اللي هو imagine. شو كنت كندير في واحد الفتره؟ كنت كنشد les vidéos اللي كيكونوا مثلا في يوتيوب، كندخل فيديو شي واحد كيسوق، كيكونوا بزاف ديال الفيديوهات في يوتيوب، كتب اي حاجة غتلقى. كتب مثلا كراج، تعلم كراج، تعلم تريتوار، تيكون تروتوار، تعلم stationnement، فهمتي؟ بحال هكا، تعلم ال rond-point كيفاش كدورها، اي حاجة غتكتب تعلم وغتكتب حدا هذيك الحاجه، يخرجوا لك بزاف ديال الفيديوهات كيشرحوا هذيك الحاجه. وانت غدير حاجة وحده، غتفرج في هذاك الفيديو مزيان، وغادي ت pauser شويه، تعاود الفيديو من الاول وتشوف. في هذه الحالة شنو كدير؟ غتبدا تخيل، تخيل انني مثلا انا راكب في هذيك. شو غتقول لي؟ لا، هذا اش كتقولي لنا؟ التخيل طن طن طن. التخيل ما يمكنش نقول لك شنو الاثر ديالو، ماشي على هاد السياقه والتعلم، حيت هادشي c'est banal، mais اثر ديالو على حياتك، في علاج امراض ما عاد كيدايرين des cancers، بزاف الحوايج، بزاف الابحاث كاينين، وما عنديش الوقت دابا ندوي على هادشي. mais التخيل كيلعب دور كبير. العقل ديالنا ما كيفرقش ما بين الواقع والخيال. so انت فاش غادي دير، بالنسبة لي انت راك كتسوق vraiment، ماشي كتخيل انك كتسوق وكدير ديك الحاجه. you see what I mean؟ okay، so مثلا انا كتخيل، كنشوف هذاك الفيديو ديال stationnement كيفاش داروا. so après غادي نغمض عيني، كتنفسو ببطء، وكنتخيل راسي كنسوق وكندير نفس الحركات اللي دار داك الشخص باش دخل ولا دار stationnement ولا دار كراج ولا هذا، بكامل simplicity. okay، حاجة اخرى بالنسبة les gens اللي تعانوا من stress، هذه نقطة زوينة ومهمة اللي غتعاونك ت calmer وتنفس مزيان وتخيل راسك بشويه، وفي نفس الوقت غتلاحظ ان stress بدا كينقص لك شوية بشويه. une fois غتعاود الحصص ديالك ان شاء الله من بعد. okay، so هذه النقطة الثانيه، هذه اجمل نقطه، عرفتي؟ كنت pratiquer ها مزيان تشوف العجب العجاب. okay، بغيت ندوز على واحد الدراسة خفيفة دغيا. واحد الدراسة كانت دارت، خداو جوج ديال اللاعبين هما تيلعبوا ال basket، وخلاو هذوك الفرقة كتمرن، واحد الفرقة خلاوها كتمرن basketball في هذيك la semaine قبل من الماتش، والفرقة الاخرى حتى هي قالوا لها غتمرني، mais ما غتمرنش بالجسد ديالهم، قال لهم غتمرنوا بال mental، بالعقل ديالكم، بالتخيل. غتخيل راسك كتلعب هاد الحاجه، كتلعب ال basket وكتمرن وكت marquer et tout. ولقاو ان نفس النتائج تقريبا كانوا عند الناس اللي تخيلوا مع الناس اللي pratiquaو على ارض الواقع. يعني هادشي كيبين ان c'est la même chose، فاش كت pratiquer شي حاجة في العقل ديالك، في الخيال، نفس الحاجة الا pratiquيتيها في الواقع. الخيال ديالنا is amazing، كيفاش كي transforming your life، مشيت ال English، كيفاش كيبدلك حياتك، كيفاش كيعاونك. so استفدت من هذه القضيه، هذه نقطة زوينه. الناس ما عرفتش واش كلشي غيفهمني على اكثر من الناس اللي غيجربوها، غيقولوا لي من بعد. okay، النقطة الثالثه هي ديال نهار امتحان ان شاء الله. شنو هي؟ قبل من الامتحان كنشوفوا des vidéos على حسب البلاصة اللي كتكون فيها انت. مثلا كنتي في مولاي رشيد ولا الجهة ديال سيدي عثمان بن مسيك، الجهة ديال انفال، جهة اي بلاصه، كتكتب هذيك السمية ديال القطاع ولا البلاصة اللي انت فيها وكدير امتحان سياقه، كيعطيك des vidéos في، الحمد لله نبقى معكم على الفيديو اليوم، كيعطيك des vidéos فيهم نفس الحاجة اللي كيفاش انت غدوز l'examen. مثلا فاش كتبت المقاطعة ديالتي والبلاصه ديالي، عطاني des vidéos فيهم، مشيت ما استغربتش فاش مشيت ولا قلت واو ولا شي حاجه، نفس الحاجه. هو كيمشي معاك صراحة ال moniteur ولا ال moniteur، ياك سميتو داك اللي معاك كيعاونك، هذاك ال moniteur كيمشي معاك قبل بنهار هكا كيوريك وداكشي، ما داكشي مكيحيدش stress. بحال الا شفتي نتايا قبل بزاف الوقت، قبل بنهار ما كيعجبنيش شحال قبل، خصني بسيمانه ولا شحال ونمشي ونعاود نمشي، فهمتي؟ مرة جات فاش كان احسن نتايا، انا مشيت جوج مرات واللي درتهم قبل هما les vidéos. يعني كنكتب الاسم ديال المقاطعة ديالتي وكنشوف les vidéos ديال الامتحان كيفاش كيدوز في هذيك البلاصه، كيفاش انهم كيدوزوا ربعه الطوموبيلات بربعه الطوموبيلات، كيفاش كتسطاسيون اخرى، شكون هي اخر وحده كتخرج، اول وحده كتدخل. okay، الا بغيتو نخلي لكم aussi les liens ديال les vidéos exemples بحال هادو لتحت. شحال غنخليكم lien اليوم؟ خدمتوني وما تكونش subscription، like، follow، راه فيا نعاس. okay، رابع حاجة، وصلنا رابع نقطة، right؟ رابع نقطة، نكمل my music. يلا يلا، رابع نقطة كما قلت لكم اللي هي شيء مهمة جدا، هي بسم الله توكلت على الله. كنديرو الدعاء، مشيتي وساليتي وصلتي نهار l'examen، راك تما واقف كدير الدعاء ديالك، بسم الله توكلت على الله، اما لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن الصعب عند السهله، وبعض الادعية كتوكل على الله، that's it، ربي كيسر. وخامس حاجه، كنشوف دابا les notes اللي خديت قبل الدخول. If it want okay، خامس حاجة باش نكونوا realistic ولا في الواقع ديالنا، خامس حاجه، كاين بزاف الناس اللي كيكون مثلا في المنطقة ديالهم معروفة هادي ولا داخله بحال les frais، قضية ديال التدويره ديال الدورة الشرفيه كتكون 350، ودابا راه قالت لي واحد صاحبتي صدمتني اخر مره، قالت لي طلعت وحدي ال niveau، كيولي يقول لي تنجح يمكن بلا ما دوز or something. المهم كاين بزاف الحوايج، ما عرفتش على حساب المدارس، mais كاين شي وحدين تيقول لك خصك تخلص هذه باش دوز هذا. المهم داكشي كيبقى حرية شخصية ديال الشخص، وكيبقى كل واحد كيفاش كيشوفها. بعض المرات ما كتبغيش نتايا تدخل في شي حوايج ديال الرشوة ولا هذا، حتى كتلقى راسك في واحد البلايص انه كاين ضغوطات ولا شي حوايج. فكنتفهم اي واحد اللي كيديرها وكتفهم الناس اللي ما كيديروهاش، فهذا ça dépend، يعني كل واحد وشنو كيبان ليه. وهاد القضية ولات صراحة بحال داخله في les frais، وهي ما كتفهمش شوية انه المهم جاية في شكل كل واحد والحرية ديالو في هذه القضيه. sinon غير ما تخلعش فاش تكون في هذاك l'examen. نقولك واحد الحاجة طرات ليا. okay، دوز كلشي مزيان، une fois كدوز كلشي مزيان وكتسالي السوغانيتو، كينزلوك واحد البلاصه. هذيك البلاصة هي فاش كدير الدورة الشرفيه، واحد اللعيبة كدور، كيكون معاك l'ingénieur ديال السياقه. انا صاقو شي وحدين كانوا معايا، صاقو شويه، جات معاهم هذيك نيشان، بحال كاين الطريق نيشان وكاين rond-point وكاين عاوتاني الطريق بحال هكا. جات فيهم الطريق نيشان، كيتمشيو شوية كيوقفوا، كيتمشيو شويه، الدري الثاني تمشي شوية وقف نزل، طلعت الاخرى تمشى شوية وقف نزل. جات لي انا ديما كتجي اي حاجة صعيبة كتجي فيا. okay، الحمد لله جا فيا انا. شنو جا فيا؟ جا فيا الدوره. Are you sure؟ المهم جا فيا الدوره. une fois طلعت بحال هكا، جلست ويلا غندير بحال ما هكا السمطه، هو يشوف فيا او يقول لي بلا ما ديري السمطه، بلاش بلاش السيري. عرفتي قالها بواحد الطريقة بحال شي it looks really friendly، زعما كنت غنتيق في واحد اللقطة بحال شي شخص déjà كتعرفو ولا هذا، وبحال هانيه، زعما الدنيا هانيه، ما كاينش دير السمطه. راني شفت فيه، وعرفت كيفاش ربي تبتني داك النهار. بس خويا give me my music. عرفت كيفاش ربي تبتني داك النهار، وانا نشوف فيه وانا نقول ليه لا ماشي مشكل، درت لها او درتها. كنت راسي دابا تصوري كون درت على راسي وفي ديك السذاجة وشفت فيه قال لي بلا ما ديري سمطه، قلت ليه صافي ماشي مشكل وكملت، كرة اخديت اكبر سقوط في حياتي. oh my god، mais هادشي كيطرا. يعني ما عرفتش واش هادشي بغى يختبرني ولا لا، دار ليا انا من بين الجميع. نقول لكم plan تاني طرا ليا. المهم قال لي بلا ما ديري، قلت ماشي مشكل، درتها ومشيت. مشيت درنا في هذيك ال rampe، الحمد لله دارت كلشي مزيان. so خصني نوقف باش نعطي لهاديك اللي معايا aussi تسوق، كنا حنا ربعه، تسوق. بقات تكمل غير واحد الطوالة قصيره، انا صعيب دوزت، غتكمل غير القصيره. هو كيقول لي وقفي هنا، stationner هنا. كيقول لي stationner هنا وحيتاش هو تا هو هذاك l'ingénieur كيكون عنده الفرامل وكيكون عنده l'embrayage وتيكون عنده، انا بقى كيتنساو لي السميات، l'embrayage والفرامل ولا l'accélérateur، تيكون عندهم l'accélérateur، okay، تيكون عنده. so بقى مكسيري ليا vraiment وتيقول لي stationner هنا، وقفي هنا. عرفتي تصور واحد السرعة غادي، كيقول لي وقفي هنا، وقفي هنا. انا كنكليكي على l'embrayage وكنكليكي على الفرامل، فاش فرامل، brakes، لا الفرامل، الفرامل فرونسي مشاو ليه، whatever. كنكليكي في l'embrayage وتنكليكي في الفرامل بحال هكا باش نحبس. هو عرفت لي على l'accélérateur غادي مجهد. صافي في الاخر حبست، كليكيت مزيان على المكابح، وقفت وراني الحمد لله خرجت. قلت هذا ما مالو حالف فيا ولا كيف زعما، mais الحمد لله سينا ليا ورقتي وعطاني كلشي. اللي بغيت نقول من التجربه، مش باش نخليكم، ولكن هاد الحوايج كيطراو، c'est normal، يعني تجهز لشي risque يقدروا يكونوا ويطراو لك وتعاود عليهم من بعد. نتمنى تجاوزهم ويدوز كلشي مزيان. يعني ماشي مشكل انه هاد الحوايج يقدروا يطراو شي حاجة من هاد الحوايج، ولكن تثبت، دير الاذكار، مش تراجيم، توكل على الله وربي غيدير لك اللي فيها الخير. of course ربي ديما كيدير اللي فيها الخير. okay، so هادشي اللي كاين بالنسبة اليوم. تنتمنى ما نكون نسيت لكم حتى شي نقطه. هادو هما اللي كتبت لحد الان. الا باقي عندكم des questions واحد اخرين كتبوهم ليا لتحت، غادي نقراهم من بعد وغنحاول نجاوب عليهم كاملين. désolée، الفيديو ديالنا سهل اليوم. عرفتي داك الجهد نقول لك دير subscription، follow، partage، وكاين شي الناس. okay، اللي عندك شي question كتبوا لتحت، partager فيديو مع les autres، اي واحد غتشوفوا غيتنفع من هذا الفيديو، غادي يعاونو بزاف ان شاء الله. partager، الله يسر لكم كاملين ويعاونكم. اي واحد مقبل على اجتياز امتحانات السياقة 2026، الله يسر لك. و yes، الا ساليتي ونفعك الفيديو vraiment، خلي لي شي question الا عندك، الا ما عندكش خلي لي شي دعيوه. ما درتي لا abonner لا like لا والو، it's fine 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 fine، ماشي مشكل. خلي شي دعيوه لتحت، قولي يا ربي ترزق هاد البنت، يا ربي شي طوموبيل في القريب العاجل ان شاء الله. يلا، هذا فيديو ديال اليوم، شكرا تفرجتي لدابا. see you next time، bye. so حسن يكون عندك دفتر ديالك، هذاك الدفتر ديرو غير ديال 150 ورقة ولا 100 ورقه، صغير، ديرو غير ديال السياقه. une fois تمشي غتحضر le cours، الا عندكم شي prof كيشرح غتكتب كاع وتنوتي كاع les informations اللي غادي يعاونوك في هذاك le cours اللي خديتيهم جداد. okay، حاجة اخرى عاونتني بزاف هي بالنسبة لل videos.